عندما هاجر النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة مع أصحابه، كانت أول خطوة قام بها أن آخى بين المهاجرين والأنصار، فجعل المهاجر القادم من مكة المكرمة أخاً لأحد أهل المدينة، فيسكن معه ويعاونه ويكون ضيفاً عنده. أما النبي صلى الله عليه وسلم فقد اجتمع عليه الأنصار جميعاً، كل منهم يرجو أن يحظى بشرف نزول رسول الله في بيته، فقال لهم النبي: دعوها فإنها مأمورة، أي دعوا الناقة التي كان يركبها، فهي مأمورة من الله، والمكان الذي تقف فيه هو الموضع الذي سيسكن فيه. بدأت الناقة تسير والأنصار يترقبون، كلما اقتربت من بيت أحدهم امتلأ قلبه فرحاً، وظن أن النبي سينزل عنده، فإذا تجاوزت الناقة بيته تحطم قلبه. وظل الأمر كذلك حتى وقفت الناقة عند بيت أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. يا لسعادة أبي أيوب، لقد نزل النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، وكان بيت أبي أيوب من طابقين، فعرض على النبي أن ينزل في الطابق الأرضي ليكون أقرب إلى الضيوف والزوار، بينما يصعد هو وزوجته إلى الطابق العلوي. فوافق النبي صلى الله عليه وسلم، لكن أبا أيوب لما صعد شعر بالضيق، وقال لزوجته: كيف جعلنا رسول الله تحت ونحن فوقه؟ كيف نمشي على سقف تحته النبي محمد؟ فأدرك أنه أمر لا يليق، فقالت له زوجته: معك حق، لم نفكر في ذلك، فلنطلب من النبي أن يسكن في الطابق العلوي. نزل أبو أيوب إلى النبي وقال: يا رسول الله، لو صعدت أنت إلى العلوي ونزلنا نحن إلى الأرضي. لكن النبي قال: بل دعوني هنا، يأتيني أصحابي وضيوفي، فوجودي في الطابق الأرضي أيسر لهم. فرضي أبو أيوب وسكت، لكنه وزوجته اختار أن يجلسا في ركن من الطابق العلوي حتى لا يكونا فوق النبي مباشرة. وفي إحدى الليالي قامت زوجته لتتوضأ، فانسكب ماء الوضوء على الأرض، فارتبكت أشد الارتباك، وأخذت اللحاف الوحيد الذي يملكانه وفرشته على الأرض حتى يمتص الماء، خشية أن ينزل الماء فيقطر على رسول الله صلى الله عليه وسلم فيؤذيه، فتحمل برد الليل القارس دون لحاف إكراما للنبي صلى الله عليه وسلم. مرت الأيام وانتهت إقامة النبي عند أبي أيوب، فشكره على حسن الضيافة وغادر بيته. وفي يوم من الأيام حين تزوج النبي بأم المؤمنين صفية رضي الله عنها، كان في ليلة زفافه بخيمته، فسمع صوتا وحركة خارجها، فخرج قائلا: من هناك؟ فإذا هو أبو أيوب، فقال له: ما الذي جاء بك يا أبا أيوب في هذا الوقت؟ فأجابه: يا رسول الله، خفت أن يأتيك يهودي فيؤذيك، فجئت أحرسك الليلة. فابتسم النبي ودعا له قائلا: حرسك الله حيا وميتا. كانت تلك دعوة مباركة لم تفارقه حيا ولا ميتا. مضت السنين وتوفي رسول الله، وتبعه أبو بكر الصديق، ثم عمر، ثم عثمان، حتى جاء زمن علي رضي الله عنهم جميعا. وأبو أيوب لا يزال حيا، وقد بلغ نحو 90 من عمره. وفي عهد معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه جهز المسلمون جيشا عظيما لفتح القسطنطينية، وكان النبي قد بشر بفتحها وقال: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش. فتحمس الصحابة جميعا لهذا الفتح العظيم، وكان أبو أيوب من بينهم. أراد أن يخرج مع الجيش رغم كبر سنه، فحاول معاوية رضي الله عنه أن يمنعه رحمة به، وقال له: يا أبا أيوب، لقد بلغت من العمر ما بلغت، وقد حضرت معظم الغزوات، فارجع واسترح. فقال أبو أيوب:
لا والله، إنما عشت حياتي كلها في سبيل الله، وأريد أن أموت في سبيل الله. فخرج معهم في المسير الطويل نحو القسطنطينية، وفي الطريق اشتد به المرض، فأوصى قائد الجيش قائلا: إذا مت فلا تدفنوني في موضعي، بل امضوا بجثماني إلى أقصى نقطة تبلغونها، حتى يكون جسدي معكم في سبيل الله. وفعلا توفي رضي الله عنه في أثناء الرحلة، فدفنه المسلمون تحت أسوار القسطنطينية. تعجب الروم لما رأوا المسلمين يدفنون رجلا عند أسوارهم، ولما علموا أنه أبو أيوب الأنصاري الصحابي الجليل وصاحب المكانة عند النبي، بلغ الخبر ملك الروم، فأراد أن يستفز المسلمين، وكتب رسالة إلى معاوية يقول فيها إنه سينبش قبر صاحبهم. لكن معاوية رضي الله عنه غضب أشد الغضب، وكتب ردا قاسيا: والله لو مسستم شعرة من جسد صاحبنا لنبشن قبوركم، ولنهدم كنائسكم، ولنقتلن نصاراكم في بلادنا. فارتعد ملك الروم وقال: لا طاقة لنا بحرب المسلمين من أجل جثة تحت التراب. وخشي أن يقدم بعض رعاياه على تدنيس القبر، فأمر بحراسته ليل نهار، وظل القبر محروسا جيلا بعد جيل، حتى جاء الفتح العظيم على يد السلطان محمد الفاتح، فسأل عن القبر، فقيل له: هذا قبر أبي أيوب الأنصاري. فقال: إذا كان الروم قد حفظوا حرمة قبره وحرسوه، فالمسلمون أولى بذلك، وأمر بحراسته كما فعلوا. وإلى يومنا هذا لا يزال قبر أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه محروسا، تحقيقا لدعوة النبي: حرسك الله حيا وميتا.